بعد أكثر من 35 سنة عجاف، المنتخب الوطني لكرة القدم لأقل من 23 سنة يفعلها هذه المرة بفوز غال وثمين جاء على حساب منتخب جنوب إفريقيا في نصف نهائي كأس أمم إفريقيا لذات الفئة بهدفين نظيفين. والحمد لله ربي ما خيبناش، ça fait une année et demie حنا نخدموا حاجة ما كانتش في الباطل. واش نقول لك، هذه حاجة مليحة وحاجه اللي حنا تفرحنا كلاعبين، نفرحوا باللي نعرفوا باللي المجهودات تاعنا ما راحتش في باطل. نهدي هذا الفوز لكل جمهور جزائري ولكاع الانصار اللي ساندونا. هذا التأهل نادي كاع الشعب الجزائر وخاصة ناس شلف، وان شاء الله la finale ان شاء الله نروحوا بقلة ان شاء الله. فرحة هستيرية عاشتها التشكيلة الوطنية وكذا الطاقم الفني بقيادة السويسري أندري بيير شيرمان الذي كسب الرهان وعكس كل التوقعات بتوليفة عبدت الطريق إلى ريو دي جانيرو وتجاوز منتخبات قوية في مجموعة وصفها المختصون بمجموعة الموت. Et les joueurs, ils ont répondu vraiment présents. Et c'est une grosse chose. Je crois qu'il y a 30 ans que l'Algérie n'a plus d'équipe qui a été qualifiée pour les Jeux Olympiques. Pour moi, c'est un grand honneur de porter tout haut le drapeau de l'Algérie. فرحة اقتطاع تأشيرة الذهاب إلى ريو أزاحت الضغط عن رفقاء صالحي العازمين على الظفر بالكأس الإفريقية في نهائي يجمعهما السبت القادم مع منتخب نيجيريا. هنيئا للتشكيلة الوطنية لا وبل هنيئا لكل الجزائريين، رغم أنه المنتخب الوطني القرعة أسفرت أنه يكون في مجموعة الموت، إلا أنه النخبة الوطنية تحدت كل ذلك وتأهلت بجدارة إلى الدور النهائي، أين ستقابل المنتخب النيجيري لثاني مرة، لكن هذه المرة تقابله في الدور النهائي. والآن لا بأس أن نستمع لانطباعات اللاعبين وانطباعات التشكيلة الوطنية الأولمبية في ميكروفون الزميل يوسف رزيق. 1, 2, 3, viva l'Algérie! 1, 2, 3, viva l'Algérie! 1, 2, 3! فلسطين فلسطين. Bon، الحمد لله، c'est une victoire méritée. الحمد لله فرحنا الشعب الجزائري، وان شاء الله دوكا ça y est ضمننا la qualification ريو. donc ان شاء الله نخمو la finale، ان شاء الله نفرحوا الشعب الجزائري ان شاء الله ان شاء الله. الحمد لله اللي حققنا الفوز ورانا في la finale ان شاء الله، وحققنا الانتصار باش رحنا لريو دي جانيرو، ونهدي هذا الفوز la famille تاعي ان شاء الله ولكل الجزائر. حنا جينا من اجل هدف هنايا، والهدف هو تاعنا هو التاهل للاولمبياد. الحمد لله ربي وفقنا وحققنا الحلم تاعنا وحلم الجزائريين كاع، ونهدي هذا الفوز ان شاء الله للاهل تاعي. مبروك على كاع الشعب الجزائري، الحمد لله la qualification. Ça fait bien longtemps l'Algérie ما كاليفاتش les Jeux Olympiques. الحمد لله حنا حصلنا شرف وتاهلنا. الحمد لله المباراة كانت صعيبة، الحمد لله فزنا هذه المباراة اللي سمحت لنا باش تأهلنا إلى أولمبياد ريو دي جانيرو إن شاء الله. ان شاء الله حققنا الفوز هذا لكل الشعب الجزائري ان شاء الله، وان شاء الله مزيد من التالق ان شاء الله. الحمد لله التعب تاعنا و les sacrifices درناهم ما راحوش باطل. نهدو التأهل هذا كامل عائلة محسن في خشله كامل الجزائريين. السلام عليكم عبد القادر صالحي، يعطيك الصحة ومبروك علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا التأهل نادي كاع الشعب الجزائر وخاصة ناس شلف، وان شاء الله la finale ان شاء الله نروحوا بقلة ان شاء الله. Bon، السلام عليكم. Bon، السلام عليكم. الحمد لله ربي وفقنا، هذا الفوز كان صعيب، الحمد لله هذا الفوز نهديه ليما وبابا ناس خميس مليانة. هاد la victoire، j'espère درنا l'objectif تاعنا، فرحنا كاع الشعب الجزائري. Ça fait 30 ما رحناش الريو، الحمد لله يا ربي. نهدي هذا الفوز ليما وبابا. المباراة تاع اليوم فزنا بها، ماركينا les premières minutes، كانت صعيبة علينا les dernières minutes parce que متنا عيينا شوية، والحمد لله. وخليكم مع صاحبي. Bon، tout d'abord نهنئ كاع اصحابي هادو. C'est une qualification اللي جاتنا difficilement، ماشي سهله. الحمد لله ربي وفقنا، ونهدي هذا التاهل هذا لكاع الشعب الجزائري، la famille عبدلاوي و surtout ma petite nièce ميهاد اللي كيما جات j'ai pas eu l'occasion كون كي زادت، نهدي لها التاهل هذا. الحمد لله على هذا التاهل هذا اللي حققناه، هو اللي جاب المجهودات تاع اللاعبين اللي قاموا بمجهودات كبيرة. الحمد لله نهدي هذا التاهل لكل الشعب الجزائري. انجاز كبير جدا منذ حوالي 35 سنة. نظن كل من شارك من بعيد او من قريب هو مشكور على هذا الانجاز، وبرافو بالدرجة الاولى. للاعبين والطاقم الفني وايضا الاتحادية اللي وفرت كل الامكانيات باش وصلنا لهذه الدرجة تاع النجاح. Coupe d'Afrique جاية.